السلام عليكم ومرحبا بكم مع شهيوات حمزه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. الوصفه ديال اليوم كيك يومي، كيك ديال الليمون، كيك بسيط وخفيف واقتصادي كيجي لذيذ جدا والمقادير سهلين. نوريكم المقادير اللي عندي: كأس من الزيت، كأس من السكر، 3 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض مغربلين، كذلك 4 ديال البيضات متوسطين، واحد دانون ديال الليمون، واحد ليمونه متوسطه محكوكه كما شفتوا معايا بهذا الشكل هذا، كذلك العصير ديال الليمون شحال ما خرجت لكم، انا خرج لي هذا القياس هذا، كذلك واحد ساشي ديال السكر فاني، واحد ساشي ديال خميره ديال الحلوى. والان ندوزو للطريقه ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. اول حاجه كنضيف البيض، وثاني حاجه كنضيف كاس ديال السكر، وكنبدا نخلط السكر مع البيض مزيان حتى كيتجانس مع بعض بهذه الطريقه هذه. من بعد ما خلطت البيضات مع السكر مزيان كنضيف السكر فاني، كنخلطهم مع بعض، كذلك كأس من الزيت، غادي نضيف دانون ديال الليمون، حتى هو كذلك ديك الليمون اللي محكوكه اللي حكيتها حتى هي كنضيفوها، كتعطينا واحد المذاق لذيذ في الكيكه ديالنا، كتجي كيكه ديال الليمون لذيذه بزاف بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وغادي تعجبكم. كذلك عملت عصير ديال الليمون، وغادي نبدا نخلط الخليط ديالي مزيان مع بعض. والان كنبدا نخوي الدقيق بشويه بشويه وانا كنخلط، والدقيق كيبقى على حسب الدقيق كما كتعرفوا النوعيه ديال الدقيق. انا هنا عملت 3 ديال الكيسان ديال الدقيق، وغادي نضيف خميره ديال الحلوى، كما شفتوا معايا كنبدا نخوي بشويه بشويه حتى نسالي ديك الدقيق اللي عندي. كنشوف الخليط ديالي عيني وميزاني كذلك حتى هو، وغادي نضيف الكأس الاخير كما شفتوا معايا. كنبدا نخلط بشويه بشويه حتى كنحصلوا على الخليط ديالنا اللي كنبغيو حنا بهذا الشكل هذا. نضيف شويه الان من بعد ما خلطت الخليط ديالي كما شفتوا معايا كيجينا بهذا الشكل هذا. ما يكونش الكيك ديالنا يكون خفيف، لان اذا جات خفيفه راه ما كتنجح لناش الكيكه ديالنا. خاصها تكون ما خفيفه ما ثقيله، تكون العجينه بهذا الشكل هذا. كنتمنى تكون الصوره واضحه ان شاء الله كما شفتوا معايا. شفتوا ها نتوما هنا البنات كما كتلاحظوا معايا جبت لاطه ديال الكيكه، عملت لها واحد كاغط ديال المطبخ ودهنتها بواحد شويه ديال الزبده ورشيت لها واحد شويه ديال الدقيق كما شفتوا معايا كيجينا بهذا الشكل هذا. والان غادي نخوي الخليط ديالنا هانتوما. بسم الله على بركه الله.
من دابا بدات كتعطي واحد الرائحه طيبه، الرائحه ديال الليمون. كما كتعرفوا الليمون كتجينا في الحلوى لذيذه بزاف، كتعطينا واحد المذاق لذيذ بزاف بزاف. والان كما عرفتوا انني شعلت على الفران، عملته يسخن ونقصت له العافيه مهيله باش يطيب على خاطره ان شاء الله. تقريبا واحد 40 دقيقه كتاخذنا الطياب ديالنا. والان ملي طيبنا الكيكه ان شاء الله نتلاقاو. ها هي الكيكه ديالنا من بعد ما طابت، كتجينا بهذا الشكل هذا وبقى سخونه. غادي نخليها تبرد واحد شويه ونوريكم التقديم ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا من بعد ما وجدت. كتجينا بهذا الشكل هذا، كتجي خفيفه وهشه وكتجي لذيذه جدا واقتصاديه، والمقادير ديالها ساهلين وبساطين، والتزيين كيبقى اختياري. انا رشيتها بواحد شويه ديال السكر كلاصي، كذلك حكيت واحد شويه ديال الليمون ورشيته من الفوق. وتقدروا اذا بغيتوها تخليوها طبيعيه كذلك كتجي رائعه وكتجي مزيونه بزاف. والان غادي نقطع معكم باش نشوفوا كيفاش جات. بسم الله، غادي نقطع معكم كما قلت لكم واحد طريف باش نشوفوها كيفاش جات. تبارك الله راه باينه عليها هشيشه كما لاحظتوا معايا، كتقطع دغيا. شوفوا ما شاء الله كيفاش جات منفوشه ورائعه. غادي نشوفوا البنات كذلك هانتوما كيفاش جات غزاله. كيكه الليمون كتجي رائعه ما شاء الله. كذلك غادي نقطع معكم هانتوما البنات كيفاش جات خفيفه حتى من الداخل وجات خاويه شفتوا. وكنتمنى تكون نالت اعجاب ديالكم. اذا كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر اللايك والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد على قناه شيوات حمزه. ومع السلامه، الى اللقاء.